يعني العقيد، يعني الاول بالساحة ابو شوارب، شي على شي، احمد ابو الهوب ما عنده شي. شب ليك، لا تصير لوقي ولا تجيب طار حماد قبالي. بس لا تخاف منه. شب لك اثول. يا ربي عفتك كلها تدز لواحد اثول والثاني لوقي، يلا بس اللوقي يفيدني. تدل استاذي، باوع الشوارب، شوف الهيبة، اقسم بالله لو عندي مرة كان زوجتها لك. انت ليش ما تسكت وتنشيب؟ انت هيك المرة شلون تطلع؟ بشرف يا العقيد، محضر لك مرة الا واحد بغداد. انت بديت تقنعني، بت من هاي المرة؟ بشرفي يا ابو شوارب تاخذها من هاي شواربي، بس هي المشكلة تحب حميد ابو الهوب. عقيد، بشرفي تاخذها من هاي شواربي، اقصد من لحيتي بعد. اذا هيك مشينا، خل نروح نخطب. اقول لك ابو شوارب، شلون اذا ما اعطونا مرة؟ بشرفي اخذها غصب. يلا العقيد، خلينا ناخذ لنا كم واحد زلمة ونروح نخطب. يلا. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. شيخنا، عندي مشي اريدكم وياي. ايه تدلل، المشي ب50 والقعده ب100. من السطل ماخذ سيارة، اعطيكم كل واحد 25. لا، اسويها 75. وانتم منو بحالكم واقفين هناك؟ كل واحد 25، توكلوا على الله. ها بيها 25، يلا توكلونا على الله. اني السلام عليكم. وعليكم عمي. اجينا نخبط من عندكم مرة. شب لك، خطب جو سولف. تفضل تفضل، ارجع لورا الشيخ. الشيخ. ارجع لورا. تفضل تفضل. يا راني العقيد. ارجع لورا. مساكم الله بالخير، ابني جاسم، الشاي والماي لعمامك. الله بالخير والعافية. تفضلوا عمي، في من اخدمكم انا؟ امر خدمة. خادم ربك عمي، احنا جيناكم من الشباك، اقصد من الباب، جينا نلم الشمل، هذا بنا خوش ابن يستاهل الهوسه. والله فضحتونا عمي. عمي قعدوا سولفوا، ايش تردون من عندنا؟ عمي سالنا عليكم بالمنطقة وطلعت سمعتكم زفت، اقصد سمعتكم فول ومكفول ويستاهل ام اللول. شيخ، جيتكم على راسي، بس المريه مخطوبه يا الحمود ابو الهوب. بس شيخ، انتم مو تدرون بالبنايه انا احبها وهي تحبني. شيخ، هو ذاك اليوم العقيد بسطه. لا عمي، بطل بعد ما يتعارك. عافية باللوقو مالتي. لا حجي، بطل سوالف هاي التعبانة وقام يصوم وما يصلي. عافية باللثمه مالتي. هي هي، واحد يرفع واحد يكبس. عمي طول بالك، كانت حاله عصبية هاي. والله لو مو تقول لعمي ما نعطيك مرة. شيخنا، اشرب شايك واطلع برا. عفوا، مو العقيد اللي ينطرد اليوم، العباطكم. شيخ ارفع. الو، جيبها وراي.